هبا اسكالوبا لسه رجع من الجم وعصفير بطني بتصوصو هنزبط بقى زلطايا كده في الخفيف خفيف مطعم من مطعم المفضلة بغداد العراقي المطعم ده خلاني عشاء الاكل العراقي المطعم ده حرفيا عنده كل حاجة اي حاجة تختر على بالك عنده نخش في الموضوع بقى جبت بقى البطة المبطبطة دي بطة مش ليك يا مرزوق وشوية منبار وشوية منبار وكوارع ولحمة دايبة دوب بالدوب بصوا اللحمة دايبة ازاي وده طبق سلطات مشكلة بقى بابا غنوش بقى كده وصلطة الطحين نخش بقى عالبطة بقى نخش عالبطة المبطبطة بقى البطة ده دق بقى البطة فيها طعم مميز كده تحس انها كان بتاكل بطة وهي تغير نخش بقى عالكوارع بعد البط يعوز كوارع هبا اسكالوبا كوارع بالدوب ومستوية وايه في بقى لحمة دايبة كده جنب الكوارع بقى في لحمة دايبة دوب خالص كده وتحتها عيش تقريبا فيه شربة بتاعت اللحمة فالعيش دايب انا بقي تعشق الاكل العراقي ده اللحمة دي دايبة اللحمة دي دايبة والعيش فيه شربة بتاعت اللحمة لأ زلطايا نينجا زلطايا نينجا نخش بقى عالمنبار بيتزلت زلط العيش ده بقى اللي كان قافل على البطة العيش ده بقى ممكن يتاكل لوحده كده تحس انه كريب اللي يعرف اسم العيش داي قولي في الكومنتيات انا مش عارف نخش بقى فيه ألوانات كتير قوي من القرز أصفر وبني وعليز بيب المطعم اسمه بغداد العراقي في ديرا دبي